لعنة المقبرة قصة رعب حقيقية من المغرب. أنا شاب أبلغ من العمر 17 عاما من الرباط بالمغرب. أعشق قصص الرعب منذ الصغر، وأحب المغامرات وقصص الجن والعفاريت وقصص الرعب المخيفة التي كان يرويها لنا جدي رحمه الله في البادية. عندما كنت طفلا صغيرا كنت لا أستطيع دخول الحمام بمفردي من الخوف، ومع ذلك كنت أحب أن أعرف أكثر عن هذا العالم المخيف عن قرب. فعندما وصلت إلى سن 13 أصبحت أعشق قصص الجن والعفاريت، ويزداد حب المغامرة والإثارة في دمي كل يوم. كنت أجرب بعض الأشياء لاستحضار الجن وتحضيرهم. كنت أذهب إلى المقابر ليلا في الليالي القمرية، وكنت أشرب دم الحيوان عند ذبحه، وحتى كنت أسكب الماء المغلي في داخل الحمام، وكنت أجلس أنتظر بشوق شديد أن يظهر لي الجن ويحضرون أمامي بقرونهم الطويلة ووجوههم المخيفة، ولكنهم لم يحضروا، وبقيت أنا أنتظر بشغف ونهم. وفي أحد الأيام جاء ابن عمي وبعض أقاربنا لزيارتنا، وكانوا يسكنون في منطقة تسمى مولاي بوسلهام. كانوا يشبهونني تماما، مهووسون بالجن والعفاريت وتحضيرهم، ويحبون تجربة الأشياء المجنونة المخيفة مثلي. كنا نزور الكثير من البيوت المعروف عنها بأنها مسكونة عفاريت وجن. دخلنا إلى منازل مهجورة كثيرة في البادية، وكنا نخاطر بحياتنا وأرواحنا من أجل رؤية الجن. وفي ذلك اليوم جاء ابن عمي وهتف بحماس وهو ينظر إلى عيوننا جميعا أن عيد ميلاد الإلهة عيشة قنديشة سيقام غدا، ووقت الميلاد يقام حول الضريح طقوس حمادشة، وهي طقوس مشهورة جدا بالمغرب لتحضير الجن، ويقومون فيها بذبح البقر والماعز والجمال واستخدام دمائهم النجسة وقرونهم لاستحضار الجن. وقتها قلت له بانبهار شديد: يجب أن نحضر هذه الطقوس جميعا يا شباب. نمنا كلنا في بيت خالي، وعند طلوع الفجر استيقظنا من فراشنا، تسللنا من المنزل بهدوء شديد حتى لا يرانا أحد. ذهبنا إلى محطة سيارات الأجرة والباصات، وجدنا صعوبة في توفر حالات النقل إلى مكان الضريح، فتلك المنطقة لا يذهب إليها أي شخص إلا من لديه مس من الجن. بعدما أخذنا أحد الجيران معه في سيارته، وصلنا في 8 صباحا. أكملنا نومنا بالقرب من أشجار التوت الموجودة في زاوية الضريح. انتظرنا بلهفة حلول الظلام، فبدأ الناس يأتون إلى الضريح. وصل الغياطة وأصحاب المهارز وأصحاب الطبل، وهم فرقة موسيقية يطلقون عليهم الرياح الحمادشة، يقومون بالعزف على آلات خاصة لاستحضار الجن. وضعوا البخور والجاو الأسود، وبدأت الروائح الغريبة والأدخنة تتصاعد في المكان، وبدأوا في العزف ودق الطبول ويرددون منادين على أسماء الجن. أخذوا يرددون أسماء غريبة ومرعبة، والناس الملبوسة خلفهم يرددون واحدا تلو الآخر كل واحد بدوره. كانت مناظرهم مرعبة جدا، غريبة ومقززة. فهناك من كان يشرب الماء المغلي، ومن يحمل الفحم المشتعل بين يديه بقوة، ومن يأكل الزجاج، ومن يرقص على الزجاج ولا يبالي بالدم المتساقط بين قدميه، وآخر يضرب يديه بسكين، وآخر يضرب لسانه بسكين، ثم يأكل اللحم الني. لم أصدق بشاعة ما أرى أمام عيني. كنت مرعوبا جدا، وأصدقائي كذلك، وقلوبنا تدق بعنف كالطبول. وهنا لمحت عيناي امرأة عجوز ترقص بطريقة غريبة وتأكل الشوك بطريقة غريبة. أخذت تضحك بصوت عال جدا، فقالت العجوز بصوت غريب جدا متقطع: اخرج من عندك يا فتى. من خوفي الشديد لم أستطع الحركة ولا حتى الركض كالباقين. شعرت وكأن قدماي قد شلت. نظرت لي العجوز بغضب، ثم ضربتني بكف يدها بقوة على وجهي، فعوج فمي تماما ووصل إلى أذني اليسرى. أسرعت أركض إلى أصدقائي، وكان وجهي بشعا جدا وفمي معوج. بدأوا يصرخون من الرعب. قلت لهم بتوتر: ماذا حدث لوجهي؟ رأيت وجهي على انعكاس الهاتف. كان منظري بشعا جدا
جدا ومخيف. بدأت بالبكاء والعويل، لقد تشوه وجهي تماما. أخذت أصرخ بهستيريا، لا أصدق ما أرى أمامي. وهنا رآنا رجل عجوز وشعر بالشفقة على ما حدث لي، فأوصلني إلى المنزل. دخلت إلى المنزل وقصصت كل شيء حدث معي. صدمت أمي من منظري المشوه وأخذت تبكي بقهر. أخذتني بسرعة إلى إمام مسجد وراقي. بدأ الراقي بقراءة القرآن الكريم وهو يمسك رأسي بلا فائدة، وأخبر أمي بأنه يجب أن يأتي كل يوم للرقية. كنت أذهب إلى الشيخ كل يوم ولكن بلا جدوى. مر أسبوع وفي ذلك اليوم كنت أغسل وجهي أمام المرآة، وهنا رأيت شيئا آخر غيري في المرآة. رأيت تلك المرأة العجوز التي كانت في تلك المنطقة المشؤومة. سقطت فاقدا الوعي من شدة الفزع والرعب، وعندما استيقظت أخبرت أمي وإخوتي عن العجوز، ولكن لم يصدقني أحد. نمت يومها فشاهدت المرأة العجوز في حلمي، وأخبرتني أنها سوف تعذبني ولن تتركني أعيش بسلام. استيقظت أبكي من الخوف. لم أخبر أحدا بالأمر لأنهم لن يصدقونني. كنت أشاهد المرأة كل ليلة وكانت تهددني، وفي أحد المرات طلبت مني أن أخلط الحناء بيدي وأسقيها إلى أحد الأشجار خارج المنزل حتى أشفى وأعود كما كنت وأصبح طبيعي. وافقت دون تفكير وفعلت ما طلبته مني بسرعة. بدأ الراقي بالصراخ في وجهي عندما أخبرته ما فعلت، وقال لي أنه من الخطر أن أنفذ ما تقوله العجوز لي، لأنني بتنفيذ أوامرها يظهر ضعفي أمامها وتستمد هي قوتها. وفي الليل حدثت لي حالة هستيريا شديدة، وأخذت أصرخ بلا سبب ولا مبرر، وسقطت على الأرض وعوجت يدي وقدمي بطريقة مخيفة وغريبة، وبدأت أصرخ بهستيريا شديدة. جاء الراقي وبدأ بقراءة القرآن الكريم حتى عدت لطبيعتي مرة أخرى، وعاد وجهي لطبيعته بفضل الله عز وجل. وبعد مرور يومين حدثت لي نفس الحالة، وسقطت على الأرض ورجلي ويدي معوجة، وأخذت أصرخ بهياج شديد بطريقة غريبة. أحضر جدي راقي من مكان آخر، أحضره من القنيطرة. أخذ الشيخ بالقراءة، وهنا ردت الجنية وأخبرته اسمها، وقالت له بغضب: ابتعدوا عني، فهو الذي سخر مني من البداية. بدأ الشيخ بالتفاوض معها، فقالت له: لن أخرج من جسده وسوف أقتله وسأموت معه. كانت جنية قوية يهودية من أصول الجن العاشق وأصول الجن الطيار. أخبر الشيخ جدي أنه سوف يحضر 5 شيوخ أقوياء حتى يساعدوه، لأنها تريد قتل الفتى. وفي الليل جاء الشيخ ومعه 5 شيوخ. دخلت إلى الغرفة وأغلقوا الباب وبدأوا بقراءة القرآن الكريم. قالت الجنية بصوت مخيف لهم أنها دخلت لتعلمني درسا، وهو ألا أسخر من مريض أو مصاب. رحلت عن جسدي بعد أن تعذبت كثيرا، وعذبت أنا أيضا، ولكنها علمتني درسا هاما، وهو عدم السخرية من مريض أبدا. وعدت لطبيعتي وحياتي، وأخذت درسا أن أبتعد عن عالم الجن، لأنه عالم صعب وخطير جدا ونهايته مؤلمة. فنهاية هذا الطريق دمار وعذاب وخراب على الجميع، صدقوني. لعنة المقبرة، قصة رعب حقيقية من المغرب. أنا شاب